了有去无回的打算。 السلام عليكم يا جماعة الخير، خلونا نحكي بصراحة. الصين بالفترة الأخيرة مش قاعدة بتمزح بعالم الألعاب أبدا. إذا بتتذكروا الألعاب الصينية كانت إما كوبي من ألعاب ثانية أو ألعاب موبايل ببلاش مليانة مشتريات داخلية، لكن حاليا الوضع تغير لأنهم صار يدخلوا عالم التريبل اي من أوسع أبوابه، بجرافيك بيقطع النفس وقصص بعمق ثقافي وفلسفي وتقنيات من المستقبل. وزي ما شفنا قبل فترة لعبة بلاك ميث وكونغ اللي عملت ضجة بأسلوب لعبها وقصتها الأكثر من رائعة. وحاليا هذا المشروع المجنون اللي طلع فجأة وأخذ كل الأضواء في المعرض الصيني تشاينا جوي 2025، لعبة اسمها بلاد مسج. في هذا المقطع راح نعرف مع بعض عن التفاصيل المتوفرة عن هاللعبة، بدنا نشوف كيف الجيم بلاي وقصة اللعبة عن شو بتحكي والتاريخ والرسالة اللي هي محتوى اللعبة. حاليا إذا كنت بتشوف الفيديو، إذا سمحت إيدك على زر اللايك، ولا تنسى طبعا تشرفني بالاشتراك وفعل جرس التنبيهات، ويلا نبدأ. عزيزي المشاهد، بلاد مسج مش لعبة جاية من فراغ، اللي ورا هاي اللعبة استوديو 24 انترتينمنت، وهاي مش أول مرة بدخلوا فيها على ألعاب الميلي أكشن، أي بمعنى ألعاب القتال عن قرب. قبل هيك عملوا لعبة ناجحة اسمها ناراكا بليد بوينت، اللي كانت لعبة باتل رويال بلمسة صينية وحققت ملايين التنزيلات. بس هون الوضع غير. الناشر الكبير ورا هاللعبة هو نيتس جيمز، واحد من أكبر عمالقة الألعاب بالصين، وبيحاول ينافس تنسنت وجميع الكبار في عالم الألعاب. ومن خلال الألعاب اللي قاعدة بتصدر واللي لسه قيد الإنشاء، الصين بتوصل رسالة للجميع مفادها: إحنا كصينيين قادرين نعمل ألعاب بجودة الغرب وبقصة أسطورية من إبداعنا. اللعبة بتحكي عن زمن سلالة تانغ الصينية، بالتحديد سنة 848 ميلادي. هاي الفترة كانت الصين بحالة اضطرابات، تمردات واحتلال أجنبي. انت بتلعب بشخصية مرسل بسيط من منطقة اسمها دونهوانغ، ولازم ينقل رسالة دموية لعاصمة الإمبراطورية تشانغان اللي هي اليوم شيان. لكن القصة مش بس انه مرسال، من خلال احداثيات اللعبة تبين انه بكون اب ومعه ابنه الصغير بالرحلة. رحلتهم بتقطع تقريبا 1000 كيلومتر بمناطق خطيرة جدا، فيها أعداء وجوع وخيانة وحروب وظروف من أصعب ما يكون. الرسالة اللي حاملها ممكن تغير مصير البلد كله، بس السؤال: هل الرسالة رح توصل؟ وهل هو نفسه رح ينجو؟ وشو ثمن التضحية لما تكون أنت مش جندي، مجرد إنسان عادي بيحمل رسالة ولازم يوصلها بأي وسيلة؟ طبعا اللعبة أكشن ومغامرة خطية، مش عالم مفتوح. راح أتذكرك شوي بذا لاست اوف اس من ناحية التصميم، بس فيها لمسات قتالية قريبة من سيكيرو من ناحية السرعة ودقة التايمينج والمواجهات اللي بتحتاج تفكير بدون عبط. أو بخصوص القتال، سيفك هو رفيقك الأول، بس مش كل موقف بينفع تقاتل فيه. بدك تعرف متى تهاجم ومتى تتراجع، لأنه الغلط ثمنه غالي. القتال بيجمع بين الوزن زي God of War وبين السرعة زي سيكيرو. أما عن التسلل والبقاء، اللعبة مش مصممة إنك تمشي وتضرب بس، في لحظات لازم تستخدم التسلل، تستفيد من البيئة، تختار وقتك وتفكر زي شخص ما بده يموت. طبعا عالم اللعبة بيقدم لك عالم خطي بس غني بالتفاصيل، كل منطقة فيها جوها، معمارها، موسيقاها وتاريخها. واضح إنهم ضايفين عمق عن الثقافة الصينية، من الرموز للملابس وحتى اللغة. اللعبة مصممة على محرك Unreal Engine 5 ومعتمدة على تقنيات نت ايس الخاصة، يعني إضاءة فيزيائية واقعية، ظلك بمشي معك وانعكاسات بتشوف حالك فيها. وجوه الشخصيات بتتحرك بمستوى قريب من اللي شفناه بلعبة هيل بليد 2، ومعمول بتقنية الموشن كابتشر الحقيقي. ومن خلال عرض اللعبة شفنا كاميرا بتلف حوالين الشخصية بأسلوب سينمائي محترف. أسلوب التصوير بحسسك كأنك بتشوف فيلم تاريخي مش لعبة. المؤثرات الصوتية خرافية، من أصوات المعارك لصوت الرياح لصوت أنفاس البطل. طبعا من خلال العرض اللي شفناه، اللعبة بتميز نفسها لأنها ما بتحكي عن حرب كبيرة، هي عن رحلة أب وابنه، عن معنى الواجب، عن الخوف، عن الكرامة. ما في بطل خارق، ما في منقذ للبشرية، بس في رجل عادي ضايع بعالم كبير حامل رسالة لازم توصل. اللعبة بتحاول تفرجيك شو يعني الإنسان البسيط وقت الأزمات الكبيرة. إذا بدنا نحكي عن نقاط القوة والتحديات، تقنيا اللعبة مبين عليها ممتازة من حيث الجرافيك، سرديا فيها عمق إنساني وثقافي مش كثير منشوفه بالألعاب. تاريخيا بتعرض عن فترة ما حدا بالعالم عرضها بهالطريقة. وبخصوص التحديات، هل الترجمة والحوارات راح تكون مفهومة للجمهور العالمي؟ هل اللعبة بتقدر تحافظ على أدائها مع كل هاي التفاصيل؟ هل الناس حابة ألعاب خطية بهالزمن اللي كله عالم مفتوح وحرية؟
إذا بدنا نكون صريحين ونحكي الإشي اللي على أرض الواقع، هاي اللعبة مش بس للتسلية، هي مثال واضح إنه كيف الصين بتحاول تبني هويتها الخاصة في عالم الألعاب، وبتوجه لك رسالة إنه مش لازم تكون اللعبة غربية، مش لازم يكون البطل جندي أمريكي، ممكن نحكي قصصنا بلغتنا بعالمنا وبأسلوبنا ونوصلها لكل العالم. هذا الإشي اللي ممكن يفتح ثورة جديدة في عالم الألعاب. ألعاب بتحكي عن حضاراتهم من غير ما يقلدوا الغرب. وأنت يا عزيزي المشاهد مستعد تستقبل الرسالة لما توصل؟ اللعبة تم الإعلان عنها رسميا خلال هذا الشهر، وحاليا لسه ما أعلنوا عن موعد إصدار نهائي، ولكنها راح تنزل على أجهزة البي سي والكونسول. بس واضح من العروض والتصريحات إنه اللعبة دخلت مرحلة التطوير المتقدم، وفي إشاعات بتحكي إنه في نسخة تجريبية بيتا راح تنفتح لاحقا، وممكن نشوفها في نهاية 2025 أو في 2026. ولهون بكون انتهيت من تغطية اللعبة بهذا الفيديو. أتمنى يكون نال إعجابكم، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا الجرس.